الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله خير البراء. أما بعد فإن الدنيا خضرة وحلوة وإني مستخلفكم فيها فناظر كيف تعملون فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله خير الوراء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك عدد معلوماتك وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، خصوصا على أفضل الناس بعد النبيين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى والحسنين الكريمين وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء وعلى كل من اختاره الله بصحبته نبيهم بالإيمان. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.